من مدة استقبلت صديق لي زائر من سوريا، وكونه أنا سورية مقيمة بلبنان منذ سنين توجه لي بسؤال اعتبره كتير ضروري. أنا خايفة من المواقف العنصرية، كيف عم يتعاملوا مع السوريين هون؟ بالنسبة إلي اعتبرت هيدا السؤال سؤال كتير طبيعي، وهيدا الشيء نتيجة ما صدرته المؤسسات الإعلامية من صورة نمطية وتعزيز لإلها تجاه اللاجئ السوري، فخلت كل حدا خارج نطاق حدود هيدا البلد يخاف ويستاء من المواقف العنصرية اللي ممكن يتعرض لإلها هون. الأمثلة كتيرة وشاهدة على ما فعله الإعلام من تجاوزات مهنية وأخلاقية وغير موضوعية لحتى تزيد الشرخ بين شعبين شقيقين. رقم 1، صورة الأطفال في الإعلام. كان للأطفال دور أساسي بعملية تنميط صورة اللاجئ السوري، بدءاً من إجراء المقابلات الصحفية اللي كانت بتصير مع الأطفال القاصرين، وذلك من دون اتباع أدنى معايير المهنية مثل حماية هوية الطفل أو الحصول على موافقة الأهل وتواجدهم أثناء التصوير. ولاحظنا هذا تصرف بالمقابلات اللي بتصير مع أطفال المخيمات ومع أطفال الشارع برسالة مفادها إنه هيدا هو الوجه الحقيقي للطفل السوري هون بلبنان. رقم 2، صورة المرأة السورية في الإعلام. بتقوم بعض البرامج اللبنانية فقط بالاستعانة والترويج للأمثلة السورية لما يكون الحديث عن مواضيع مثل الزواج المبكر، بمحاولة لإظهار حالة الجهل والتخلف والفقر اللي بتعيشه هيدول الفتيات، متناسين كل الظروف الاقتصادية والاجتماعية اللي بتجبرهم أحياناً ليقوموا بمثل هيك تصرفات. أو وقت يتم وصم الفتاة السورية بمستوى اجتماعي معين بيسمح لها إنه تنجب العديد من الأطفال، متناسين بهيدي البرامج بإنه سوريا بتحوي 14 محافظة ومتميزة بغناها الثقافي والمعرفي، وإنه أرقام المنظمات الدولية ما بتكذب بخصوص إنه ما صار أي تغيير بمتوسط عدد أفراد الأسرة السورية. وما فينا ننسى فكرة وصم الفتاة السورية على أنه سهل الارتباط فيها من حيث تكاليف الزواج، وهذا الشيء سمح للكثير من اللبنانيين وجنسيات أخرى لاستغلال وضع وظرف الفتاة السورية. رقم 3، القضايا الجنائية. بالقضايا اللي بيكون لا يزال التحقيق فيها بعده مفتوح، فإنه نشر أي معلومة بتتعلق بهيدا التحقيق وممكن أنها تأثر على مجراه مثل اسم المتهم أو صورته، فإنها تعد أموراً تخل بالشرف الإعلامي للمؤسسة الإعلامية. وهيدا المثل بينطبق على الكثير من الأمثلة اللي بيكون فيها الفاعل سوري الجنسية، في حين إذا كان المجني عليه أو الضحية هي سورية الجنسية فإنه بيتم السكوت عنها وكأنه ما في شي صار. ولو عادت تلك القنوات الإعلامية للتقارير الأمنية الصادرة من قبل الأمن العام لوجدت أنه نسبة الحوادث الجنائية اللي بيكون مرتكبها سوري الجنسية هي قليلة، ولكن يبدو أنه المؤسسات الإعلامية عندها أجندات خاصة فيها. كل هاي الأمثلة اللي طرحتها عززت من سياسة الخوف من الآخر وجعلت بعض السياسيين يتنصلوا من مسؤولياتهم، فبدل من توجيه أصابع الاتهام نحوهم بضعف السياسات الداخلية تم توجيه أصابع الاتهام ضد الحلقة الأضعف أي ضد اللاجئ السوري. بالمقابل الإعلام اللبناني غفل عن موازنة جميع الأمور وما أضاء على الحالات الإيجابية مثل ما أضاء على الحالات السلبية، وما نقل صورة الواقع مثل ما هو. بكل مجتمع في الأبيض وفي الأسود، في القاعدة وفي الاستثناء، والشيء اللي بحب دايما أقوله بأنه العنصرية هي مرض يختص فيه الإنسان وحده، وما بتعكس وما بتشمل صورة بلد بأكمله، ولكن ما أرغب فيه حقا هو إعلام صادق مع واقعه لينقل حقيقة بأنه اللاجئين على مر هاي السنين كانوا شركاء.